المقاطع مالت المحكمة. عندنا محكمة وعندنا استدارة وعندنا تاكسيات وعندنا معبر وعندنا كل شيء، فهم لازم واحد ينتبه عليها على مود شنو، حتى بالتدريج خاف يجي واحد يريد يطلع، اذا طلع السيارته اكثر من اللازم من الاستدارة معناته لازم اني اوقف وما اكمل وياه لان ما اخلص. زين، اما اذا لا بعدها دير بالك بريكك. احسنتي. شعب الله المختار حيصير قدامك، حي على الصلاة. يلا طلعي دوسي لها، خلاص خليه يطلع. باي. هي وشوفي هي شلون تفاهم، خلينا نقول بين السواق، يعني هذا طلع خلاص، هذا عرف انه هذا طلع لازم اني اوقف، او مثلا بالعكس اذا انا طالعه اكثر من عند سيارتي فلازم هو يوقف لي، فيصير هيجي تبادل شو اسمه، شو يسمونه، لغة السواق، يعني يصير عندهم تفاهم بيناتهم. هنا أنا أخذت ال side الأيسر، إذا ما أخلي سيارتي تروح يمه يسرى، كل الأحوال أنا عندي راح يكون عندي معبر وعندي تقاطع، راح يجيني الفلكة، فراح تكون السيارات شوية بطيئة، فأخفف السرعة مالتي. زين، مرات مثلا انت هنا شوفين اذا يمشي على السريع وها راسا وقف، ليش؟ لان اكو احد عبر قدامه شمر روحه، فلازم يوقف هو، فانت تكونين حذره دائما، خلي مسافة الامان اللي بينك وبين السيارة المقابلك بهيج مناطق بيها معبر بيها ازدحام. يلا دوسيها هسه، عافية. احسنتي احسنتي احسنتي. دير بالك من هذا ابو التاكسي، لان هذا شايل شيء قياسه اكثر من السيارة، فلا نتقرب يمه لا يروح يسوي لنا الشغلة. على كيفنا احنا نطلع احنا شوية قبل على مود نكسر هاي الاستداره، على مود نقطعها نروح على ذيك الجهة. شوفي هنا انا ما انطي اني اشارة لان صرت وين ويا الرصيف، من اوصل يم سيارة المرور ده شوفيها هاي من هنا راح انطي اشارة اليمين حتى انبه السيارات انه اني اخذت حاخذ على اليمين. يلا اشارتك على اليمين، عافية، حتى انبه السيارات انه اني دبالك دبالك، حتى انبه. يلا اطلعي اطلعي، شمري لا تخافي، دوسي لها دوسي لا تخافي، عافية. احسنتي احسنتي احسنتي. يلا هسه اطلع. دير بالك من ابو التاكسي لان شفتيه دا ياخذ يمنى يسرى، يعني ما مستقر، دا يدور ركاب، فانا ايش اسوي؟ اكون حذره من عنده. يلا صير سباعيه، عافية. احسنتي. هسه راح ابدي شوية شوية انه اراقب الطريق، لانه اني شنو عندي استداره، اخذي ال side الايمن، عافية، اشارتك ايضا. احسنتي احسنتي احسنتي. شوفي هنا ايضا اكو معبر، فلازم اني اكون منتبهه عليه، وبنفس الوقت اني راح اخذ يمين بيمين، اني ما راح اطلع لي قدام ولا كل شيء صحيح، فراح اخذ يمين بيمين، فانتبه انه على السيارات اللي على اليمين وانتبه على السيارات اللي على اليسار. احسنتي احسنتي. راح اطلع لي قدام شوي وراي وال side. عافية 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 عافية. احسنتي احسنتي. اكمل كل الزين كل الزين. راح ناخذ كورنيش لو ناخذ اكد؟